تفاؤلات، يعني عندنا le couloir ديال الرسالة كاين دار في اطار المبادرة الوطنية للتنمية البشريه، راه بدا باش حنا نعرضوا سميتو le produit ديالنا اللي خاص الصناعة التقليديه. هاد شجرة التين ولا شجرة اللوز ولا الزيتون، يعني خص ضروري تكون عندنا انشطة موازيه. حنا ملي كنهضروا على موسم لجني اللوز، ماشي بالخصوص غادي نديرو غير اللوز، اللوز عنده واحد ال pourcentage 79 ولا 80%، ولكن في الموازاه غادي نديرو انشطة تمايا بحال الصناعة التقليديه، يعني اللي تهتم، يعني اللي تعرف تطور المنطقه، وثانيا اللي تعطي واحد القيمة مضافة كما وريتونا في هذاك l'exemple اللي دار تما، يعني داروا مثلا سلات، يعني شي حاجة اللي طبيعية ولكن عندها قيمة كبيرة كبيرة بزاف. باش لان السلة لو كان غادي تجي تبيعها في المغرب ما غاديش يعطيوك فيها حتى 2000، غير طيب عينيك تحمرها. هذيك ما غاديش نبيعوها في المغرب. علاش؟ لان حنا بغينا نعاونوا هذيك المراة. صافي.